السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخواتي في الله، معكم ام ايوب. فيديو جديد، سلسلة ديال الفيديوهات اللي حطيت لكم ديال الزواق. درت لكم بزاف فيديوهات ديال الزواق، وهذا الفيديو كنقترح عليكم هاد الزواقه. كيكون في هاد الكوزه، هذه كوزة صغيرة. بعض المرات كيكون عندنا كوزة صغيرة، ودائما دائما كوزة صغيرة كتحتاري في الزواق ديالها. كيكون عندنا واحد الصعوبة باش نزوقوها من تكون الكوزه صغيرة. انا غادي نقترح عليكم هذا النهار واحد الزواق، هادي فيها 14 غرزه، عفوا 16 غرزه. الكوزه فيها 8 ديال العيون، 1 2 3 4 5 6 7 8 ديال العيون، يعني 16 غرزه. 16 غرزه راها صغيرة بزاف. منين كتكون الكوزه عندنا فيها 10 ديال العيون، يعني 20 غرزه، 24 غرزه، حتى 30 غرزه، ما كتحتاريش في الزواق ديالها. ممكن انها تفنني في الزواق ديالها وديري عده اشكال، يعني ما كتحتاريش بزاف. منين كتكون هكا الكوزه صغيرة فكيكون شوية عندنا الصداع فيها. انا غادي نقترح عليكم هاد قميص، هذا خفيف، قميص جوهره غير خفيف. كي قلت لكم هنا غير 16 غرزه. درت له هاد السويقه هادي، هاد السواقة هادي. دابا غادي نوريكم الطريقة ديالها. انا درتها بالصقلي ودخلت بها العقيق المهرس، ضارب فيها الضو بزاف ما كتبانش يعني ال couleur ديالها مزيان. ها هي الصقلي والعقيق المهرس. غادي نديرو هاد الزواقه هادي، وممكن ان ديريها عادية بلا عقيق مهرس، ماشي مشكل. يعني في بلاصة ديال العقيق المهرس غادي ديري البريد. وهنا واحد السيبويه صغيرة كتمشي بهاد الطريقة. شنو كنديرو؟ كنجيبو الخيط ديال الصقلي مبروم، خيط على 4 الشعرات مبروم. خدامه بهذا، هاد البوبينه هادي كتكون بحال هكا، فيها هكا بعض الشعرات، ماشي داك ال bateau اللي كيكون فيه شعره وحده. هادي كتباع بحال هكا فيها 4 الشعرات، ما كتشكل حتى شي صعوبة في الخدمة ديالها، وكتبرميه عادي كيف ما درت لكم في الفيديو ديال البرامه الصحيحة ديال الصقلي ولا الحرير. ففي الفيديو ديال البرامه ديال الصقلي غادي تلاقاي، اولا البريم ديال الصقلي غادي تلاقاي الطريقة باش غادي تبرميه ما يعذبكش. شنو كنديروا لهاد السواقة هادي؟ كنجيو هنا نهزو بعدا، نثبتو بعدا الخيط باش نخدمو. حيدو هاد الخيط ديال السورجي. كنقلبوها. شنو درت انا هنايا؟ ما زوقتش في الوسط ديال الكوزه. لاحظي انه انا ما زدتش زوقت في الوسط ديال الكوزه، انا شركت كوزه وكوزه وجمعت حتى الجوانب. لاحظي انه انا شركت كوزه وكوزه وجمعت في الجوانب باش كونت هاد الشكل هذا كبير بحال هكا، لان هنا مشيتي ديريه في الكوزه في الوسط ما غاديش تكفي المسافة. هنا ما كنشركوش هاد الكوزه وهاد الكوزه، لان هاد الكوزه صافي شركتها مع هادي. هاد الكوزه ما كنخدشوش فيها، كنهزو هاد الكوزه اللي خاوية فيها الفراغ، يعني هنا خاوية ما هزيناش فيها، ونشركو هاد الكوزه وهاد الكوزه بحال هكذا. شنو غادي نديرو؟ غادي تحسبي هنا 1 2 3، في هاد الغرزه الثالثة تحسبي هنا في هاد السطر 1 2 3 4. غادي نقلبها بحال هكذا. درت تحتها المخدة باش ما تعذبنيش، باش تبان نرفعها شوية عند الكاميرا وتبان. نرجعها بطبيعة الحال في بلاصتها. منين خرجنا الخيط المرة الاولى بحال هكذا. بحال هكذا. شنو غادي نديرو هنا؟ غادي نهزو الابره ديالنا ونعمرو عليها الخيط ونديرو. البريد ديالنا عادي. 1 2 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 بحال هكذا، وغادي تخوي. هكذا غادي تخويها هنا. نزيدو نردوها في بلاصتها ونهبطوها هنا في السطر الاول، نهبطوها هنا في السطر الثاني، نقزو الغرزه الاولى. ها هي هنا نقزت انا هاد الغرزه هادي، نقزت انا هاد الغرزه هادي، هاد الغرزه اللي تحتها مباشرة نقزتها وهزيت هادي. الا ما بغيتيش ديري العقيق ما تنقزيهاش، خدمي البريد ديالك عادي. بحال هنا انا درت هادي وهاد الصقلي هذا، درت هنا العقيق، درت الصقلي ودرت العقيق. انتي بغيتي ديريها كلها بريد بلا ما تنقزي هنا مباشرة، غادي تضربي هنا وتضربي هنا تحتها مباشرة وغادي ديري غير البريد. اما انا فبغيت ندير حتى العقيق حيت هذا قميص جوهره وفيها الصقلي، فغادي نهبط واحد هنا تحتها هنا، 1 2 3، وغادي ندير هنا في السطر الرابع بحال هكا. عمرت تقريبا 12 في هذا. هكذا نمشي عند الجانب الاخر وندير نفس الطريقة. هكذا عاود غادي تحسبي نفس العدد، 2 3 4، 1 2 3 4، وغادي نهزو نرجعو في نفس الغرزه ونديرو نفس الطريقة هنا. هكذا هكذا، وغادي نرجعها في بلاصتها. هكذا غادي نرجعها في بلاصتها. كي لاحظوا انا درت 1 2 ديال الصقلي. انتي لو كان ما نقصتيش هنا هذه ما تنقصتيهاش غادي تجيك وحده منا وحده منا، غادي يجيك 3 هنا الخطوط ماشي 2. انا هنا غادي ندير العقيق، ما بغيتيش ديري العقيق صارجيها غير بالبريد. المهم دابا غادي تمشي عند هاد الزاوية هذه وديري نفس العملية. غادي تحسبي الكوزه الاخرى، غادي تحسبي 1 2 3 في السطر الثالث، غادي تهزي 4 ديال السطور عاود هكذا. غادي تهزي هنا 1 2 3 4 وغادي تهز هكذا نفس العدد نفس الحساب. بحال هكذا تهودي. انا كنهبط 2 ديال سطر واحد، كنهبط سطر واحد، خطيتها ما درتهاش في نفس السطر، ماشي مشكل حيتاش كنشوف غير من الهاتف، ما من الكاميرا ديال الهاتف، ما كنشوفش في الراندا ديالي مباشرة. باش نقد نصور لكم عن قرب. بحال هكذا نزيدو نرجعها في بلاصتها ونعاودو على اليمين ديالها بحال هكا. درنا على اليمين ونعاودو على اليسار ديالها. تحسبي في نفس العدد 1 2 3 4 و ديري البريد ديالك. كما قلت لكم ما بغيتوش ديروا رقيق غادي ترجيها غير بالبريد. الفكرة راها واضحة، انك تشركي جوج ديال الكوزات في الزواق ديالها باش تجيك بهاد تعطيك العرض. هنا غادي ترجعي نفس الشيء، غادي تحسبي هنا في الجوانب واحد من البداية، هنا تحسبي 1 2 3، ها هي الثالثة هنايا. بحال هكذا، وغادي نجمعو هنا نخدمو هنا 1 2 3 ونهزو عاود هنا 4 نفس العدد. هكذا 10 11 ولا 12 حتى 15 ماشي مشكل، يعني تسارجي البريد ولا ما تسارجيش، يعني بحال داكشي اختياري. انا كنزوق بالصم، وكي كتلاحظوا انه بسهولة كتزوقي بالصم ما كيعذبك ما والو، لحقاش هاد الصم ديال 4 الشعرات مزيان بزاف لا للخدمة ديال الرنده ولا لهداك الزواق. ونسيت واحد الملاحظة مهمة جدا، انه هاد الصم هذا فيه 3 ديال الانواع. المشكل انك ما كتعرفيش d'origine بالعيان الا بالثمن. ممكن انه المحل الا ما كنتيش كتعرفي بائع السلع، يعني اللي كتشري عليه هاد اللوازم ديال الخياطة، الا ما كنتيش كتعرفيه مثلا يقد تشريه بالثمن ديال المزيان وانتي شريتي العيان، حيتاش ما فيهش نهائيا الفرق. فكاين ديال 8 دراهم، وكاينه البوبينه ديال 10 دراهم، وكاينه البوبينه ديال 14 درهم اللي شريت انا. ف 14 درهم كي كتلاحظي انه انا كنخدم وما كيتيريليش ال brillant ولا كيتقشر ولا شي حاجة، كيكون d'origine. لاحظي d'origine، صقلي d'origine، هذا كيدير 14 درهم. اما هذاك العيان ديال 8 دراهم فمباشره منين تبداي تزوقي كيبقى يطير عليك ال brillant ديال الصقلي، وفي الاخر كتلاقاي هنا خيوط صفر ولا بويض، خيوط بويض لا علاقة له بالصقلي، كيبقى كله داك ال brillant ديالو كيطير، وكتلاقاي راسك انتي في التالي خدامه بخيط ماشي بصقلي، ماشي زوين هذاك. ردي البال من تبغي تشري الصقلي شري النوع المزيان وبالثمن هو النوع المزيان، سوا ديال الطرز اللي على شعره غليظة، سوا هذا اللي على 3 الشعرات، على 4 الشعرات كيدير 14 درهم، الثمن ديالو معروف fixe 14 درهم. عندي يمكن هنا شي حاجة ديال 8 دراهم، ولكن ما كتعرفيش اصلا انتي الفرق بيناتهم نهائيا، ما تقديش تعرفي الفرق بيناتهم بين ديال 8 دراهم و 10 دراهم. غير المحل اللي تعرفي الفرق فوقاش تعرفي الفرق حتى تبداي تخدمي عاد تكتشفي انك شريتي المزور ما شريتيش d'origine. هنا غادي نحسبوا 1 2 3 وغادي نديرو نفس العملية 1 2 3 4 بحال هكذا. الخيط انا كمل ليا، بصح لاحظوا انه انا الاخر الحرير لصق اللي ديالي اللي راني نخدم به انه مبروم وما كيتشنتفش وما كيطرلوش ال brouillon، يعني هنا تعرفيه بالله راه النوع ممتاز جدا. كنزيد نهبط هنا بحال هكذا. بحال هكذا الخيط راه كمل ليا، غادي نحاول نزيد به وحده. واحد جوج ثلاثة أربعة. بحال هكذا هكا. يمكن عاد غادي نزيد بهذا الخيط بحال هكذا. لا محال صافي كتر خيرو، ولا ما نزيد عاد نعيق. المهم غادي نعقدوها بحال هكذا. نكمل انا داك الشويه اللي بقى لي، نركب خيط ديال الخياطة في الابره ونرجع لكم باش نعمرها بالعقيق، نوري لكم الطريقة باش نعمرها بالعقيق. انا كملت هذه ودرت معايا هذه، لان غير هذه اللي بقات صافي. لاحظوا ان انا هذه شركت هاد الكوزه وهاد الكوزه هذه ما توشيتش فيها بحال هكذا. دابا غادي نديرو العقيق، غادي نعمروها بالعقيق. عندنا الخيط ديال الخياطة، عندنا الابره رقم 12 والخيط درناه على 4. عندنا العقيق المهرس، هاد العقيق المهرس هذا حيدي انتي دستي هنا. عندنا هاد العقيق المهرس هذا سنيده، النوع اغلى نوع ديال العقيق المهرس تقريبا اللي كنعرف انا بعدا. هذا كيدير 120 درهم لهاد ال paquet، لهاد السوبيره هذه كيكون فيها تقريبا يمكن 200 غرام ولا 300 غرام. كما قلت لكم هذا سميتو السنيده، وهو اسم على مسمى، هو رقيق بزاف وكيجي زوين في التنبات، ما كيجيش للرنده، ما قديش تخدمي به الرنده حيتاش كيتهرس، رقيق بزاف. المهم هادشي ما كان. وكاين هذا العقيق العادي حتى هو كيجي للتنبات، هذا شوية كبير عليه. المهرس العادي هذا شوية كبير عليه، هذا كيدير غير 15 درهم لهاد الشويه، وهذا كيدير 120 درهم لهاد الشويه. يعني كاين فرق في الثمن وفي اللون، هذا بيض وهذا ماشي بيض، يعني هاد البيوضيه ديال هذا بوحدو كاع على سميتو سنيده، هو يعني اسم على مسمى. المهم كنجيو هنا بعدا ندخلو الخيط ديالنا مزيان، وكنرجعو هنا. كتمشي عند هذيك العين اللي خليتي هنا في الوسط، هاد العين اللي خليتي هنا في الوسط الغرزه هذه، حيت كنديرو غرزه كنهبطو غرزه، هذه اللي خليتي هنا في الوسط بحال هكذا. كتعمري العقيق في الابره، نعمرو العقيق في الابره. وهذا العقيق هذا من الافضل انه كاع ما تهزيهش في اليد ديالك، من الافضل انه كاع ما تهزيهش في اليد ديالك، حيتاش هو صغير بزاف وكيتفتت بزاف. ديري غير بحال هكا وهزي داكشي اللي هزيتي وصافي بحال هكذا. كنجيبو بحال هكذا. شحال انا هزيت هنا؟ شحال هزيت من حبه؟ 1 2 3 4 5 6 ديال الحبات. كديري ال tracé بحال هكذا، وفين وقفات كتخشي الابره. بحال هكذا. عاوتاني كتخرجي الابره في نفس البلاصة هنا. في نفس البلاصة اللي عمرنا فيها العقيق، ها هي، وتعمري نفس الحساب. بحال هكذا. 1 2 3 4 5 6 7، نقصي وحده. لاحظي ان شحال صغيرة صغيرة. هاد العقيق هذا راه ما يصلحش للخدمة ديال الرنده، هذا راه خاص غير بالتنبات، سواء تنبات على الرنده اولا سواء بالتنبات على الثوب. مازال عاد نقص وحده، حيتاش درت انا بالجهة الاخرى 6. هنا هكذا نتوشيها هنا، ها هي، نديرها هنا من الجهة ديالنا اليمين، ماشي تما، درتها بلاصتها الخاطئة، نخرجها ماشي قصدت هنا. هنا من كنا نحسبوا 4، انا خصني نديرها نحسب 2 1 2، نديرها بجوج بحال هكذا باش تجي هي هذيك. دابا غادي تجي هنا تحت هاد السقلي هذا، هنا مباشرة تحتها، ونعمرو عاوتاني تقريبا نفس العدد. بحال هكذا. هنا تلاحظي بزاف، نقص 3. نقصو 3. شوفي دابا كتقديها بحال هكا، الا جاتك هي هذيك مزيان، ما جاتكش هي هذيك نقصي. دابا انا غادي نقص غير وحده، و هذه هي الطريقة باش كتشدي لها القياس ديالها شحال خصها من عقيقة. بحال هكذا. نعاودو بنفس الجهة الاخرى. العقيق كيبريي مع السقلي كيبريي، ما واضحش مزيان انني عارفه، بصح راه كنتمنى يكون الشرح مفهوم، وكنظن انه الشرح راه مفهوم. صافي دابا غادي نكمل، غادي نعمر هادو اللي بقاو لي ونرجع.